عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله الكل بخير. وياكم منتظر من قناة بيكاتشو. رجعنا لكم بمقطع جديد، ويا هلا ومية هلا بشبابنا وبناتنا الطيبين، حياكم الله. ومثل ما تعرفون اليوم هلا بالخميس، هلا هلا. واليوم الميمزات مالتنا راح تكون كارثة. ليش كارثة؟ لان راح وبعد غياب طال اكثر من 50 عاما عن سلسلة ضحكني واربح 100 دولار، قررنا نرجع للسلسلة. واليوم الميمزات مالتنا كلش مميزة، لان راح نقصف بيها مجموعة من الناس. ها، مجموعة. احس الملابس ما لايقة على مقطع اليوم. نبدل؟ يلا نبدل. هسه تمام، مو؟ عرفت اليوم ال memes على منو؟ يلا خلينا نبلش. يا اخي والله خبل، يعني خذوا هاي اللقطات الحلوه، انشروها بالتيك توك، سووا لي تصميم حلو، tag، مخلصيها بس ذكريات بيكاتشو، ذكريات من الماضي. شقيتوني شق. عمي عوف الماضي، بيكاتشو بعد عايش، الثاني ميت. خبلتوني 24 ساعة تاجات، ذكريات 2018، ذكريات ال season الثاني. شوف هسه طيق فيديو تصميم حلو، هاي السوالف، بيكاتشو، الحب، الرجعة، سخام. اخ، الحمد لله والشكر. مظلومة انت وصاحبك مخلصينها كراوي. راعي البرتقالي يابا، فدوى لعينك. شباب المقطع ما يضحك. اللي بعده، دوامك ب8، امك الساعة ب6 الصبح. علاوي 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 علاوي. صدق عد ليش تقعدونه قبل ساعتين؟ يعني ولا والمصيبة وين؟ تقول لك ولك الساعة ب9:30. اي خلاص، ما دام الساعة ب9:30 خليني نايم، راح الدوام علي انتهى. يعني ما ادري انه يحبن المقالب، ما جاي افتهم. الاحد امتحان، الاثنين امتحان، الثلاثاء امتحان، الاربعاء امتحان، الخميس امتحان، هاي من عندي، الجمعة امتحان. يا شنو السالفه؟ خاطر الكعبه مش فيكم ما شايفين؟ بس اريد اعرف ما شايف. هم ضعيف ما يضحك يا بطولة. شيء قوي هسه. okay احنا جاي نقصف جماعة المدارس، بس نريد شيء قوي. اللي بعده، من انجح المرحلة الجديدة واشوف المدرس اللي سوالي عقدة نفسية هم راح يدرسني. انا بلياك حال الظل حالي يحن الغير وانت لا. انا مع الفهميات، انا مع الحفظيات. ها هي؟ لا بس صحيح. لا صدق صحيح. يعني انا علمي كنت حلو، اعطيني فهم، حفظ اعذرني sorry، ما اعرف يا اخي، ما اعرف التعريف اذا يعبر السطرين وربع بعد ما اقدر احفظه. كان حدي سطرين، سطر ونص كلش. يحدث كل يوم. صاروخ ان شاء الله يجي من الولايات المتحده. ليش؟ فيها؟ ايش فيها؟ ويمرد هالمدرسه. فيها؟ عم تعبنا، دخنا لا ننام لا بالظهر ولا بالليل. ليش؟ الله لا يوفقكم على الصير وعلى هال حتى غصيت. كانت امنية حياتي تحترق. يعني بس اني لو انتم هم. هدية ابوك الك بعد ما طلعت النتائج. والعيد والله العظيم ذكرتك، شلون هذا؟ اسمع شلون. شوفوا من البداية ضحكني من وجهه يا اخي، وجهه سبحان الله. انا سي الله افتهمتكم انت شنو من تقولون ضحكتك تضحك، اول مرة احس بيها، بس باع وجهه. بس باوع للنظرة ضلعي. يفوز، لازم يفوز. الو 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 الو. اي اخي، يعني وصلت المرحله فقدت الامل بالميمزات مال المدرسه، قلت هاي اول واخر حلقه. nice. اي انطيني شويه، ها ونسني. قالت راح اجيب لكم اسئله سهله وتالي ما حد جاوب. منا لهنا ما صدق بعد بيك، منا لهنا، منا لهنا، ادري بيك كنت كذاب، منا لهنا. اي والله اي والله. زين هي ليش تقول لنا راح اجيب لكم اسئله سهله وثاني يوم تجي صعبه؟ يمكن بنظرها سهله فعلا، اذا هي 45 سنه تدرس الماده، شيء اكيد اي شيء تجيبه تقول عليه سهل. مناشده انسانيه باسم كل الطلاب المظلومين والمضطهدين في المدارس، رجاء يا معلماتنا ويا معلمينا، يا مدرساتنا ويا مدرسينا، من تجيبون اسئله حاول تجيب اسئله سهله بالنسبه للطالب مو بالنسبه لك. انا ادري بك انت حافظ الماده من الغلاف للغلاف، وحافظ السنه اللي الفوا بيها الكتاب، والمؤلف من يا عمام، والمؤلف الحليب الرضاعه كان مالح لو حلو. رجاء من تجيب اسئله جيب اسئله سهله بالنسبه للطالب مو لك. ومنا لهنا ما صدق بعد بك، منا لهنا. بما ان انا ضحكت وربح ويانا واحد بال memes مال المدرسه، خلونا نحول على ميمزات ثانيه ونشوف اكو قويات لو لا. تحالف مملكه يهوذا ومصر لاحتلال بابل، نبوخذ نصر. اصلخكم بالنعال وعلي وحذاء التركي موجود، والديكم انا على نعل على. جان تشنج بعضلات وجهه تضحك. حلو والله، والله حلو، بس مو كلش يعني لدرجة انه يفوز، بس حلو. كفو عليك اللي دزيت هذا المقطع، حاول تدز الاقوى. لا، انا اريد اسالك سؤال، اذا تجاوبين انا اعطيك هديه. ادك الخرا ادك الخرا. شنو الهدية أول شيء؟ اول شيء على لسانك. يا من عزب عينك ان شاء الله. ها okay. زين. بس لازم تجاوبين، واذا ما تجاوبين الهديه تصير ضعف على لساني عليك. انت عايز ايه حضرتك؟ ها خالي، صار تعليل مو هديه هاي. ايه. okay زين. ايه، اكو واحد زائد واحد صاروا اثنين، ليش اثنين؟ يعني هي هو واحد زائد واحد، انت جاي تقول okay. Hi guys. واحد زائد واحد اثنين. واحد وواحد صاروا صاروا اثنين، ليش صاروا اثنين؟ ولك انت وين؟ وياتيك من حيث لا تعلم. okay كمل كمل بشرفك. لا هو هاي باوع، اعتقد هو هذا لغز. يعني ما والله يا لا مو لغز، رياضيات، هسه احنا بالرياضيات. لما ندرس واحد زائد واحد يساوي يعني هو المقطع طويل بس لازم نكمله، خلينا نشوف وين يريد يوصل. okay اثنين، صح لو لا؟ هاي تلاواتك خلي على صف. ليش يساوي اثنين؟ على ابوكم لا باللعب. لان هو واحد يضيف له واحد اثنين. إيه ليش؟ شرطه وصاروا جيش. غششوني. كان ما نعرف. تصدق انت؟ والله يعني سألكم هذا السؤال هو؟ انا سائلهم اياه واريد اجابه يلا. تاخذ كل بس احنا ما علينا منهم، هم ما متحدين، بس يعني صار التحدي وياهم. يا وادي لك كان هنا. واحد ضفنا له واحد صار اثنين، لويش؟ بعير وبعير ايش كذا صار؟ لان هو عمل. ليش؟ ليش؟ لكم السؤال ليش؟ واحد زائد واحد شلون صاروا اثنين؟ ليش؟ هو يعني واحد زائد واحد اثنين ضلعي، يعني هسه احنا نقول الشمس تعطينا شمس. الشمس تعطينا ضوء، دوختني والله. ليش تعطينا ضوء؟ ليش؟ لان بيها حرارة. هي صدق هاي بيها ليش؟ انا تفرمت عقلي. الو طلعت من الكوكب. الو كافي كافي، ما اريد اكمل المقطع خلاص، انت قولوا لنا ليش. ولنا يا شباب وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى تكونوا استمتعتوا. شكرا للمشاهدة وشكرا للايكات، واللي ما حط لنا اشتراك اللي حط لنا هسه، حاول شوية يا شباب تكثرون من التفاعل على المقاطع حتى يصعدنا explore، بما ان احنا رجعنا نحتاج وقفتكم ويانا. فحياكم الله ويا هلا ومية هلا ويا اخر memes موجه لكم وهدية لكم. قبل كم يوم كنا صغار، رمشة عين صرنا كبار.